Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. تنوفر على حالنا وقت شغل عذاب ورجيمات ويصير عنا معدة وبطن مسطحين، ما قلنا إلا Dual Shaper يلي هو كناية عن vibrator قوي وسريع لتكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها. ومش بس هيك، مزود كمان ب electromuscular stimulation بشد العضل، وفينا نستعملهم منفصلين كما فينا نستعملهم مع بعض بنفس الوقت حسب الرغبة والحاجة. Dual Shaper فينا نستعمله على منطقة البطن والأرداف، وهو كفيل بتكسير الدهون وإزالتها وشد العضل. فينا نستعمله بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب لمدة 10 دقايق كل يوم، وبيجي معه هالكيس لنضبه فيه. فيكن تحصلوا عليه ب $88 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لكم إلا تستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين مورينجا tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Vacuum cleaner Ecomatic، هالمكنسة يلي حجمها صغير تنقدر نتنقل فيها برياحة، ومفعولها كبير بقوة 2200 واط، يعني بتسحب وبتشفط كل شيء. مزودة ب HEPA filter للناس يلي معهم ربو أو ضيق بالنفس، وخاصة إذا كان عنا أولاد صغار. وفيها كمان carbon filter يلي بيحمي الموتور من الغبرة وتسرب الهواء من الزوايا ومفاصل المكنة. الأكسسوار بيجي Euro standard، وفرشايتها فينا نستعملها للبلاط والباركيه بس نطلع الفرشاية لبرا، وللسجاد بس نفوت الفرشاية لجوا. فيها telescopic tube بيتطول وبيتقصر مثل ما بدنا وحسب ريحتنا، ومزودة باكسسوار للبرادة والفوتويات ولزوايا الألومنيوم، وبيجي معها كيس قماش. قوة هالمكنة قادرة تسحب هالطابة البولينج الثقيلة، وقادرة تسحبها بأخف قوة بالمكنة، وقد ما نهز فيها ما بتوقع الطابة إلا ما نطفيها نهائياً. Ecomatic متوفرة بلونين، الأزرق والبوردو، ومكفولة لمدة 2 سنين، وبتحصلوا عليها ب $100 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما عليكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس، فيها 65 مليون ميكروبي، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي اخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة على العمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكن تحصلوا عليها ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما عليكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36 ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. مين منا ما بحب يعمل مساج، وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيا لوقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع كتير، stress او بكتير تعب كمان. self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انه ما لها صوت وما بتلبد ابدا. self massager مكفولة على مدة سنة وبتحصلوا عليها ب $50 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل اضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصبار والصنوبر ومادة ال allantoin. Reflex كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية وتنشيطها وتجديدها، ومادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex كريم فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما إلكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.